سلام البنات، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. انا غاية والحمد لله يا ربي. وليت معكم فيديو جديد هذه المرة اللي هي les produits cosmétiques périmés، واسم نجم نعمل بهم. خليكم حتى لتالي تاع الفيديو باش تشوفوا كامل les astuces اللي نمشي نمدهم لكم، parce que des fois يبقى لنا في les produits plus que la moitié. En tout cas عندنا lait pour le corps، عندنا shampoing، gel douche، ثاني الزيت، des crèmes و maquillage. خليكم حتى لتالي باش تشوفوا اي حاجة تبيريما ولا ما تعجبكمش في البارفان تاعها ولا واش تنجم تعمل بها. Donc الحاجة الاولى اللي نبدي بها باش تعرف un produit بلي périmé ولا لا، خاصك تشوف كنت وريتها لكم قبل اللي هي après ouverture. هاد la boîte هنا كما هذا lait pour le corps ميكسا عندنا après 6 mois، c'est-à-dire كان تعاود utiliser في le corps possible تخرج لك الحب، possible la peau تاعك تحمر ولا تعمل لك حكه فيها ولا. Donc pour éviter je préfère كن utiliser وه pour autre chose. نبداو بالحاجة الاولى اللي هي ميكسا bébé. ترفد حل coton disque ولا كاش torchon داري تمسح به، تعمل une petite quantité على حساب النعله اللي راهي عندك ولا الصباط ولا، وتبدي ت nettoyer بها. essaye ت frotter شوية باش même تكون كاينه حال une tache ولا حاجة هكذا لاصقه تزول لك كامل. و essaye تمسح même من الداخل وتشوف باللي نعاله ولا الصباط ولا يولي جديد كما اللي كان النهار الاول، و même الريحة اللي تبقى فيه تبقى شابه، au même temps ت protéger ه باش يقبط لك un bon moment. من بعد نفوتو مع بعض الغسيل. الغسيل يبقى لنا une période قليله، soit ينشف لنا خفه، soit يتبيريما après 6 mois d'ouverture. Donc soit nettoyer la brosse ب un gel nettoyant تعاود utiliser ها تعمل بها huile، ولا تعاود الا كان ناشف تعمل حط 3 gouttes، juste حط 3 gouttes ولا تاع السيروم وتبلع الغسيل تاعك و essaye تخلطو شوية باش ال produit يفوت لك فيه، ça veut dire pardon ال sérum يدخل فيه غاية الغاية، وتشوفوا باللي يولي لك كما اللي كان النهار الاول. كي تعمل به ما يبقاش ناشف. من بعد un gel nettoyant كي يكون périmé، انا ن utiliser pour nettoyer les pinceaux. نعمل juste شوية ون utiliser هذه اللي راني شريتها تاع السيليكون، parce que فيها هذوك الحبيبات كي ن frotter غير شوية ت nettoyer pardon ت nettoyer لي très très bien les pinceaux تاعي، يوليو غاية. même نعاود نعمل بهم d'autres couleurs يخرج لك ال résultat شابه. من بعد كي يكون عندك huile essentielle، n'importe quelle huile essentielle، وتكون عندك حتى طابله هكذا للضياف وخرجوا لك فيها حالات taches ولا يبدا يبان فيها حد ضباب، تعمل حل petite quantité على حساب اللي عندك، وت utiliser un torchon de préférence حاجة تاع قماش، وت frotter غاية الغاية، تشوف باللي كلشي يمشي لك، même des taches قدام ولا تكون مضبه تولي كما اللي شريتها la première fois عند مول الحانوت، وما تحشمكش بعد قدام الضياف تاعك، تخرج لك résultat top كما اللي راكم تشوفوا قبالتكم. Concernant gel douche ولا شامبوان ولا un gel ولا عندك juste une petite quantité في الارض، كي تجي ماشية تسيق ت frotter شوية وتشوف باللي تخلي لك ريحه شابه. Pour les crèmes كي تسبيريما ما تعاودش تعملها في وجهك، impossible، parce que تبدي تعمل لك الحب و des taches et tout. رفد juste شوية وعملها في طفارك، soit تاع يديك ولا تاع رجليك، surtout البنات اللي utiliser و trop ال vernis ولا في الصيف، تشوف باللي يوليو doux رطب très très bien. essayi وها هادي ما تندموش عليها. ساليت هذا الفيديو، نتمنى ان يكونوا عجبوكم les idées وت utiliser وهم حتى نتوما باش ما تبداوش ترميو les produits تاعكم، surtout الا خرجت لكم une expérience معاهم ماشي مليحة. Parfois تكون des fois quantité كبيرة، كما par exemple ميكسا quantité كبيرة، ولا par exemple غيسيل يولي périmé après utilisation ولا. Mais des fois كاين des produits كوما l'huile de massage ولا يبقى لك quand même une quantité فيه، donc بلا ما نرميوهم ن utiliser وهم. Donc الى عجبكم la vidéo ما تنساوش تخليو لي like في la vidéo وت partager و la vidéo مع les amis تاعكم، واللي عندها idée واحدة اخرى ولا حاجة حبت تزيدها لنا في la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخليو لي في les commentaires. Et à la prochaine vidéo ان شاء الله.